Chers collègues, bonjour. Aujourd'hui, je vais traiter le support du cours Les finances publiques de professeur Madame Bakali. Tout d'abord, je vous souhaite un bon ramadan. يا ربي ترفع لنا هذا البلاء وإن شاء الله مورا العيد غادي ترجع كلشي كيما كان ويلا نبداو. Bon, la première partie est l'introduction aux finances publiques. فيها 3 chapitres. Le premier chapitre est consacré au contexte des finances publiques. اللي كنقولوا contexte des finances publiques كنعنيو به يعني غادي نربطوا هاد لي فينانس بوبليك مع لي سيونس ايكونوميك وهادشي كامل غادي نجمعوه في واحد سيركوي ايكونوميك. بالنسبه لشابيتر 2 الديفينيسيون دي فينانس بوبليك غادي نشوفوا فيه شنو التعريف ديال لي فينانس بوبليك. طبعا غادي تريطيو لي فينانس بوحده بوبليك بوحده، ابري غادي نجمعوهم كاملين غادي نديرو واحد بيتيت ديفينيسيون. موراها غادي نقولوا شنو هما لي كاركتيرستيك د هاد الفينانس بوبليك باش كيتميزيو، شنو هما الخصائص ديالو. واخر شابيتر عندنا بالنسبه لهاد البارتي فيه لي كاركتيرستيك دي فينانس بوبليك بريفي، بمعنى غادي نشوفوا لي فينانس بوبليك كنا نكونوا شفناهم شابيتر 2 شنو هما التعريف ديالهم الكاركتيرستيك ديالهم. هنا غادي نشوفوا بريفي شنو كنعنيو بها، وغادي نشوفوا الكاركتيرستيك دو بريفي بوحدهم بوبليك بوحدهم. غنحاولوا نعملوا واحد المقارنه، واحد بتيت كومباريزون انتر او. بارتي 1. بون هاد البارتي هادي يعني نقدروا نقولوا بحال واحد الشابيتر بريليمينير. بالنسبه لهاد الشابيتر الاولاني نقدر نقول واحد الشابيتر اصلا هي بارتي كامله بحال واحد التقديم او التمهيد اشكالي باش نعرفوا شنو هي هاد الفينانس بوبليك، شنو الدور ديالها، علاش معموله اتسيتيرا اتسيتيرا. غادي نبداو بالسيونس ايكونوميك. Bon, les sciences économiques visent à mieux comprendre la société dans laquelle nous vivons. كنوقفوا حتى هنا وغادي نشرحوا حاجه بحاجه. فاش كنقولوا سيونس ايكونوميك هي واحد لا سيونس اللي كتهتم بلي فينومين وبلي في ديال كل نهار، بمعنى ان هاد لا سيونس ايكونوميك هادي كتريتينا شنو نقولوا حنا لي بروبليماتيك دو تو لي جور، يعني الحاجات والمشاكل اللي كيوقعوا كل نهار. طبعا ماشي المشاكل اللي كيوقعوا بين لي زاجون ايكونوميك يعني بها اللي كتوقع في الايكونومي كامله. ماشي مثلا عندي معك شي مشكل او مثلا تينا سلفتينا شي صاحبك او البنك سلفت لك، المهم ديك المشاكل اللي كيكونوا اونتر لي بارتيكولير ولا اونتر لي زاجون ايكونوميك ما كنهضروش اليوم، كنهضروا على سيونس ايكونوميك، على ليكونومي اون جينيرال، مشاكل اللي كنعانيو منهم في الاقتصاد ديالنا، اقتصاد البلاد ديالنا. شنو هما هاد المشاكل؟ اذا جينا نشوفوا المشاكل ولا المشكل اللي كيطغى على هادشي كامل غادي نجبروا المشكل اللي كيتسمى لا غارتي. شنو هو هاد لا غارتي؟ هاد لا غارتي ملي كيكون عندنا لي ريسورس اللي هما ليميتي فاس فاس مع لي بوزوان اللي هما إليميتي. غتقولوا لي شنو هما هاد لي ريسورس لي ليميتي، شنو هما لي بوزوان لي إليميتي؟ لي ريسورس سون ليميتي بمعنى ان الموارد ديالنا قلالين، ما كيغطيوش الحاجيات او الاحتياجات لي بارتيكولي كاملين. هاد الاحتياجات ديالنا حنايا ما كيتسالاوش اللي اسمهم إليميتي، حيت على انفيني اون فوا كتحقق واحد البوزوان كيجي واحد البوزوان اخر، كتحققو كيجي بوزوان اخر، وهي ماشيه واحد لو سيكل اللي هيدا كيبقى كيدور عمرو يتسالى حتى تموت. لي بوزوان د اي شخص كيما كانوا دابا ليك الكذاب يقول لك انا البوزوان ديالي حققتهم كامل صافي، الحاجه اللي كان خصني كامله حققتها ما كايناش. نبداو ملي خلقتي كيكونوا لي بوزوان اللي هما عادي، ابسط حاجه خصك تنعس، خصك تاكل، خصك تشرب، خصك حققتي هادو، خصك تدخل مدرسه، خصك تعلم كذا، حققتي هادو، كبرتي وصلتي هذاك، وصلتي للسادس بريمير، كدير الشهاده، طلعتي للسابعه، الثامنه، التاسعه، خصك دير الشهاده الاعداديه، سانكيام، سيزيام، الباك. الهدف ديالك هنا كيرجع هو البوزوان ديالك كيرجع انك ديك البكالوريا ديتيها مشيتي لافاك
première année deuxième année خصك دير الدو troisième année خصك دير ليسونس ماستر لي دكتورون وحنا ماشيين. خدمتي في واحد الشركه خصك صافي اون فوا خدمتي ماشي صافي سالينا لا خدمتي خصك تطلع في الكراد طلعتي في الكراد تبقى طالع في الكراد واخا كملتي من الخدمه ندوزو خصك تزوج عملتي واحد بتيت فامي خصك الدار خصك الطوموبيل خصك العيال خصك يعني لي بوزوان ما كيتسالاوش عليها كنقولوا لهم لي بوزوان إليميتي حيت على لانفيني. لي ريسورس غار حيتاش نادرين بزاف يعني الا شبرنا باغ اكزومبل بواحد الميزان واحد جهه غتكون طالعه واحد جهه غتكون هابطه. الجهه اللي غتكون طالعه معروفه غتكون لي بوزوان والجهه اللي غتكون هابطه غتكون لي ريسورس. اذا بغينا نعرفوا هاد لا سيونس ايكونوميك باش نعرفوا هاد لا سوسيتي نقدروا نخرجوا يعني هاد الجمله هادي اللي قريت دابا عاد نقدروا نعملوا واحد الشيما نخرجوا منه جوج الفلاش وحنا عرفنا سيونس ايكونوميك فيها جوج الفليتات لا ساتيسفاكسيون دي بوزوان illimité dans un contexte de rareté de ressources. صافي هادشي كامل نو غيد على كومبريهنسيون دو لا سوسيتي صافي فقط لا غير. غادي ندوزو للسيركوي ايكونوميك. اذا شفتوا معايا هادشي حسبوا راسكم ما كتعرفوش شنو المعنى السيركوي ايكونوميك عمركم قريتوه اول مره شفتوه عند في سيبور دو بروف بقالي. شنو غادي يبان لكم انا نكون ما كنعرفوش شنو غتبان لي غتبان لي واحد لو ريبريزونطاسيون د كاين عندنا لي زونتربريز لي ميناج لي بونك لا ستيمون لي زيتا وعندهم لي فلو عندهم واحد لي ريلاسيون اونتر او. Les banques qui activent les crédits les entreprises en contrepartie les entreprises qui versent selon les intérêts et les banques qui activent les intérêts de ménage ménage qui activent l'épargne les banques qui versent selon les intérêts l'exportation l'importation au reste du monde les entreprises et les entreprises les ménages qui activent les impôts l'état qui خاصو الدولة. هاد الدولة هادي كتعملنا les biens et les services collectif يعني كتلنا واحد البيان اللي هو نو مارشون. لي ميناج كيعملوا لاشا دي بيان لي زونتربريز كيبيعوا لهم هاد لي بيان باردون خصنا نقولوا هذه هي الاوليه لي زونتربريز كيبيعوا لي بيان و لي ميناج كيشرو من عندهم لي بيان. لي ميناج كيعطيو لا فورس دو ترافاي تساوسيكم مقلوب لا فورس دو ترافاي لونتربريز و لونتربريز اون كونتربارتي كتعطي لهم لي سالير. بغيف اذا جينا نعرفوا شنو هو السيستم ايكونوميك هو واحد الشيما ولا واحد الريبريزونطاسيون سامبليفيك où les agents économiques ont une relation entre eux par le terme d'échange financier et matériel. يعني هو واحد الشيما فيه مجموعة des agents économiques على l'entreprise la banque etc اللي عندهم العلاقات وهاد العلاقات كيترجموا بهاد لي فلو هادو صافي فقط لا غير. Le système économique est un schéma organisationnel de la société. Un schéma qui amène l'organisation de la société. كانوا يشبه la société يعني الشركة كشركة ولكن كانوا يشبه ماشي لو مو société ديك يعني الشركة ولكن كانوا يشبه l'économie de la production. La production كتعاد la l'entreprise. La consommation كيعادلوها les ménages plutôt وكيعادلوها حتى les entreprises. Des biens et services et des mouvements de la monnaie entre les différents agents économiques. بمعنى أن هذا السيستم إيكونومي هذا هو واحد الشيما ياك كيكونوا فيه les fonctions de production, distribution, consommation, service كيكونوا فيه عاود les mouvements التحركات ديال الفلوس. يعني باغ اكزومبل أنا ياك كنمشي كنزل الفلوس ديالي في البنكه ياك هذيك البنكه ديك الفلوس ديالي كتعمل بهم واحد الانفستيسمون كتربح منهم لي زانتيغ يعني الفلوس كيتحركوا يعني فهمتي الفلوس كيتحركوا اونتر لي اجون ايكونوميك. C'est la représentation simplifiée des échanges économiques, c'est-à-dire les différents flux matériels. قلنا الفلو ماتيريال غادي كنسطر عليها بالحمر flux matériel هما لي فلو ريال. باش تسمع فلو ريال عرف شي فلو عندهم علاقه اما برودكسيون كونسوماسيون ديستريبيوشن دي بي
بون مورا ما كملنا بروميير شابيتر وعرفنا شنو هي لا سيونس ايكونوميك، شنو هو لو رول ديالها، لوبجيكتيف ديالها، وتعرفنا على السيركل ايكونوميك اللي فيه مجموعه لي زاجون ايكونوميك اللي عندهم لو ريلاسيون اونتر او، عرفنا شنو هو الدور د لادمينستراسيون فيهم. دابا غادي نتعرفوا على المفهوم د هاد لادمينستراسيون بوبليك. واش كنقول انا واحد ادمينستراسيون بوبليك ولا ليطا الدوله، شنو كنعني بها؟ بريف هي واحد l'ensemble des organismes dont la fonction économique principale est la production des services non marchands. يعني الدولة هي واحد المجموعة ياك ما فيهاش شي حنا كنجمعوها وصافي، هي فيها ليطا شفتو نتا حيت فيها لي كوليكتيفيتي لوكال الجماعات المحلية، فيها بلوزيغ شوز. حق حنا كنقولوا الدولة عملت، الدولة فعلت، الدولة كنجمعوها في الاسم د الدولة. حق هي واحد المجموعة ديال الهيئات لي لا فونكسيون ولا الهدف ديالهم علاش معمولين هما اصلا شنو كيعملوا البرودكسيون دي سيرفيس نون مارشون، يعني كينتجوا لنا واحد الخدمات اللي هما غادي نقولوا حنا نون بيابل، ما كنتخلصوش. يعني الا مثلا الدوله عملت لنا واحد لونيفرسيتي ولا عملت لنا واحد لوبيتال بوبليك، فاحنا باش نمشيو باغ اكزومبل نقراو في ديك لونيفرسيتي ما كنخلصوش، ولا باش نمشيو نتداواو في ديك لوبيتال ما كنخلصوش الفلوس. طونديكو مثلا اذا مشيتي لواحد لوبيتال اللي هو بريفي طبعا غادي تخلص، ولكن بالنسبه للدوله ما كتخلصش. يعني ان الدوله كتعمل لك واحد السيرفيس، كتوفر لك واحد السيرفيس اللي هو نون مارشون نون بياب، ما كتخلصش عليه. فهمتوا؟ يعني انا باش نمشي نقرا في الكليه ماشي مثلا غادي كل شهر غادي نمشي ننزل واحد لا سوم دارجون باش نمشي انا نقرا باش يمكن لي نقرا، لا كتوفر واحد مجانيه التعليم. يعني غادي نمشي نقرا ونتبع الدروس بلا ما نخلص حتى حاجه. لا ريديستريبيسيون دي ريشيس ناسيونال اي لا ريغولاسيون دو ليكونومي، كتحاول انها تعدل ليكونومي، كتحاول ان ديك الخدمات ديالها يكونوا ماشي مزيانين. لا ريديستريبيسيون دي ريشيس ناسيونال كتعاود انها ريديستريبيسيون، يعني كتعمل لا ديستريبيسيون بور لا دوزيام فوا، كتفرق لي ريشيس بالنسبه على حساب لي زاجون كامل، كل واحد شنو كتعطيه. بون هادشي كامل اللي خصكم تعرفوهم، هاد السيبور كامل. ادمينستراسيون بوبليك هو واحد مجموعه د الهيئات لونسوم دي زورغانيزم. الا قالوا لكم مثلا شنو هما تقدروا تقولوا لهم ليطا، لي كوليكتيفيتي لوكال، لي ادمينستراسيون سوسيال ايتترا. لي لا فونكسيون ايكونوميك برينسيبال ديالهم la production des services non marchands, la redistribution des richesses nationales et la régulation de l'économie. كما شفتوا هنايا عندنا les administrations publiques doivent remplir leurs fonctions، يعني كيحاولوا انهم يجاوبونا على لي بوزوان اللي هما كوليكتيف، لا جوستيس العدل، l'éducation يعني نقراو داكشي، لا سونتي كيوفرونا لي زوبيطو داكشي، لانفراستركتور البنيه التحتيه باردون. عندنا لانترفونسيون دو ليتا اي نيسيسير بور كو ليكونومي فونكسيون، ضروري ما الدوله تتدخل باش ليكونومي تمشي مزيانه. الي الوغ امني ا افيكتوي دي ديبونس. فاش كنقولوا حنا الدوله غتعمل واحد لي ديبونس باغ اكزومبل غتعمل لا كونستركسيون دون يونيفرسيتي، ياك غتبني لنا واحد اليونيفرسيتي مثلا، غتبدي جامعه عبد الملك السعدي كنقراو فيها حنايا، هي عاد عاولت تبنيها. فباش تبنيها خصها ضروري باش تعمل لي ديبونس خصها لي روسيت، باش تعمل لي ديبونس خصها لي روسيت. دونك هاد لي روسيت منين كتجيبهم؟ لي روسيت تو سامبلومون كتجيبهم كنت قلتها في كنا كنقراو بروميير شابيتر سيركل ايكونومي، قلت كتجيبو من داكشي اللي كنخلصو حنايا. بمعنى اننا حنايا ملي غادي نخلصو باغ اكزومبل لياس لامبو سور لو ريفونو لي تاكس، داكشي كامل اللي كنخلصو حنا للدوله به كتعمل هي لي ديبونس، به كتعدنا هي لي انفراستركتور، لي باراج سودود، كتبني لي زوبيطو، لي زيكول ايتترا. à cette fin l'état a besoin de fonds financiers، يعني ضروري ما خصها دائما يكونوا عندها باردون لي فون فينانسي. لي فون فينانسي هما لي روسيت باش منهم كتعمل لي ديبونس. il va alors prélever des ressources de d'autres à d'autres agents économiques.
soit ils sont d'aide par l'emprunt. اللي نوقفوا هنا هي باش تلبينا يعني باش تعملنا باغ اكزومبل تعملنا لا كونستركسيون يونيفرسيتير خصها لي فون. هاد لي فون مي كتجيبهم قلت كتجيبهم داكشي اللي كنعطيو لها حنايا. باغ اكزومبل حنا كنعملوا لها كنخلصوا لي باردون لامبو ليس لا تاكس لا فينيت. المهم بالعاد الحاجات كنخلصوا لها حنايا ديك الضرائب كاملين كنخلصوا حنايا منهم. هي كتعملنا هاد لي ديبونس بالحق. il va alors prélever des ressources de force à d'autres agents. الدولة عندها جوج الحاجات يعني جوج طرق باردون باش انها كدير داكشي اللي خصها هي. سوا غتقنعك يعني تينا داكشي بالخاطر ديالك عندك كتخلص الضريبه ديالها يعني تينا عارف انك ستخلص الضريبه. سوا كتبززم عليك لي موين دو فورس كنسميوهم يعني بزز منك بغيتي ولا كرهتي طرتي ولا نزلتي هتخلصوا ما عندك من هروب. سوا ils sont d'aide par l'emprunt. الدولة ملي كتلتجأ انها كتعمل واحد القرض من عند لو فون مونيتير انترناسيونال باردون. فرا الدولة ديك حاجة كتكون يعني جازت على لي زاجون ايكونوميك كاملين دازت على لي بونك على كل شيء. دونك مبقى حتى شي حاجة من غير انها تمشي عند فون مونيتير ناسيونال هو اللي كيسلفو. طبعا اللي كنمشيو حنايا نتسلفو مع شي دولة اخرى طبعا كيكون حنا عندنا العجز في الميزان التجاري والمغرب معروف عنده واحد العجز مستحيل يطلع خاي طبقنا مع الارض حيت كنصدرو اكثر من كنستوردو. دونك دائما ديك الدوله اللي كتسلفنا دائما هي كتكون حاكمه فينا. حنا كنكونوا دائما حنا فهمتي هي حاكمه يعني هي مفوقين وحنا تحت دائما حنا تحت السلطات. Donc il s'agit de sa capacité de prélèvement obligatoire qui vont être alloués en tant que ressources financières. هادشي اللي قلنا قبيلات يعني داكشي اللي كتدي من عندنا شي كامل كيكونستيتي لا واحد لو ريسورس اللي بهم غتفينونسي ديك لي ديبونس. Ces prélèvements obligatoires sont accompagnés d'emprunts qui se font dans un cadre de procédure légale et technique de politique économique. هاد الجملة هادي كتعني بلي هاد لي غوسيت هاد لي طا مكونين لي زامبو ولي ديت سي تو. غادي نجيو شنو هما لوبجي ديالو. L'objet c'est l'étude des règles et des opérations relatives aux deniers publics. فاش كنقول لي ديني بوبليك كنعني بهم المداخل العمومية بمعنى ان هاد الفينانس بوبليك كتعمل ليتود ولا كتعمل لا جيستيون دي ريغل اي لي اوبيراسيون اللي عندهم علاقه بالديني بوبليك. والديني بوبليك هما المداخل العموميه. Les finances privées ont pour objet l'étude de la richesse des particuliers ou de collectivités privées selon des procédures de droit privé. فاش كنهضروا على les finances privées هما العكس les finances publiques. بالنسبه للفينانس بريفي فالهدف ديالها l'étude de la richesse des particuliers ou des collectivités privées. يعني فاش كنقولوا فينانس بريفي كنعني بها واحد لونتربريز. طبعا لونتربريز الهدف ديالها هو l'étude de la richesse des particuliers. هاد لونتربريز كيكونوا فيها مجموعه لي particuliers ou des collectivités privées. العكس فينانس بوبليك. فينانس بوبليك كتعمل لي زوبيراسيون لا جيستيون دي زوبيراسيون اللي عندهم علاقه بلي ديني بوبليك. Après, on a la détermination de l'ensemble des ressources et des charges relatives à l'activité de personnes publiques. En résumé, en bref, les finances publiques sont le secteur financier public. طبعا معروفة financier public طبعا تكون secteur public ما تكونش secteur privé qui se concentre sur le processus de gestion des recettes et des dépenses du gouvernement. بمعنى أن الفينانس publique شنو الدور ديالها ولا شنو لوبجي ديالها كتعمل لا جيستيون دي روسيت اي دي ديبونس دو غوفرنمون. كتسير موارد والمصادر الدولة. شابيتر او دوزيام شابيتر
دابا غادي ندوزو للتروازيام شابيتر اللي فيه لي كارت.